السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب الله سبحانه وتعالى نمر